السلام عليكم، شلونك عيني؟ هلا عيني، يقول لك شنو من ولد يحكي عيني؟ شنو هو؟ ولد هنا جوارينكم، هاي اول ما تلف هنا. اي. شوية صاير. اي عرفت. يقول له عليكم قفاصه، ما تعرفون تشتغلون؟ انا عن مسانه شنو كل شيء. هسه عفوا عن هذا الموضوع، انا جاي عليك وجايب لك موبايل ما اطلع غير سعر 150 125. شنو هو؟ موبايل يمكن حليب، لكن لما اكو شيء الفيسبوك ما يفتح، لما اقلب كل صوره اخلي ايضا فيها 5 دقائق حق يعني هيك اشبع من الصورة. خليني اشوفها. ما تعطيني غير 150 لا 125. خليني اشوفها يا اخويا. شوفوا شلون موبايل، شوفه cover مالته اسود وابيض. خليني اشوفه والله، خليني شوفه. هاك هاك حبيبي، هذا 150، هذا 25 ما يسوى. لك عمي شوفه شلون 150 شنو؟ يلا اعطيني 50,000. يا اخي 50 ما يسوى، هذا 25. ما يشتغل تباوع. زين زين، يلا اعطيني ب 40. 40 هو 20، هذا ما يسوى. هذا الموبايل. 20 ترى ما يطلب في هذا. جيبه جيبه جيبه، وهذا الموبايل بعد شو بس اروح ابيع له، مو 140,000 ابيعه. ما يخاف، يلا. زين عوفنا من هذا الموضوع، اكو هذا الموبايل يعني اسمه هوا هواوي. هوا، اي هواوي. هذا اكو البصمة من اللي ورا، من قدام يصير البصمة اللي ورا. هذا ليش هذا؟ 350. لك عمي يقول غير السعر، غير الموضوع، غيره ما اطلع علي. كان انا كل اللي عندي 100,000، حول 100,000. زين حبيبي عوفنا من هذا الموضوع، الموبايلات وهاي اكو سماعات كبيرة اسمها ديج ديج ديج، بالانجليزي دي جي. دي جي قصده. دي جي هو هذا، شلون تعرف انت عندك؟ علي ما عندي، لا تعال تعال. حبيبي ترى كسر. عبودي. لا تعال تعال. عبود اخوي. والله ترخص، اروح، لا تخلي تعال تعال، شوف. شلون ما حاكي عليه يعني هذا قفاص؟ والله ما حاكي عليه. لا يقول لك هذا قفاص، يقول عليه. لا كذب وامر. هذا يقول عليه قفاص. ها كذب ما غير. شو كنت انت سالتني، قلت لي اكو محل ابو موبايلات، قلت لك هذا خوش محل وعنده موبايلات زين، شو كنت حكيت؟ وهذا اسمع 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 اسمع، وهذا جوارينا شلون اغلط عليه؟ شلون نسوي مشاكل؟ يلا.